السلام عليكم شباب، كيف الحال؟ عساكم طيبين. معكم قناص اندرويد من قناة جوال المحترفين. اليوم جبت برنامج اختصار روابط، يعني حبيت اوضح عن البرنامج بطريقة سريعة. تمام، عندي رابط مثلا، هذا رابط كبير اريد اختصره، متأكد ان الرابط شغال. هذا هو الرابط، ننسخ الرابط، نروح على البرنامج، هذا هو البرنامج جوجل. نضع الرابط هنا، الخانة الأولى، نضغط، تم اختصار الرابط. مثل ما انتم شايفين الفرق واضح. تم اختصار رابط بنجاح. هذا الرابط شوف واضح، ندخل عشان نتأكد انه نفس هذاك اللي دخلناه قبل. هذا الشرح البسيط، وشكرا لكم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك واللايك والنشر. مع السلامة.